حسوني؟ ايه. انت حسوني؟ ايه. هاي منو ضربك هنا؟ جبني الولد دور وجهك. شنو تبي؟ ملاعيب. ملاعيب؟ إيه. وصلنا الفجر للمستشفى بال4:30، قالوا ما يعيش. هذا حسوني وانت حسوني. اخذت مشي من بيتي للمستشفى المواساة، يعني بحيث فقد التنفس. اني ايه. يه حشون. انت حسوني. وسوى له فد احتفالية لان حسوني لي انعاش. هنا انا ما قدرت، يعني الموقف ما اتذكره، ما يقدر ينفخ. من كان يضربك بالبيت؟ ابوي امي. ايه. عشان عشان محبة. اعطيني شوي. مو حلو. يلا اصعد السيارة بقى. وين تصعد؟ السلام عليكم. وياك. حياكم الله متابعي المربد. اليوم تواجد كادرها بمضيف عشيرة الحمودي بمحافظة البصرة، راح نلتقي بإحدى الشخصيات العراقية المعروفة، راح نتعرف على سبب هذه الزيارة. هناك حالة إنسانية ومن خلال هذه الحالة.